الحلول وما بقيناش عارفين les cas. عطينا الحل. واش دابا هاد البنات اللي كيبكيو، هاد الدراري، الا ما حركوش السلطات المغربية شعره وحده من الخوف، ونقراو الفاتحة على الدوله. كل واحد ي demander شي nationalité، صافي. اللي عنده شي دوله. اخر امل عندنا راه جيلاني جيلاني. فيكم نتوما الدموع ديال الدراري هادو، الدموع ديال هاد البنات، الا ما حركش في السلطات المغربية شعره وحده ديال الخوف، غنقراو حنا الفاتحة علينا. ولادكم معنا في la fac. احنا في 2017 عباد الله، عرفتي شنو هي 2017؟ سعادة السفير، راني كندوي من الحرقة. مع من غتهضر؟ مع بغينا نهضروا نقاش، عيطوا على ال commissaires الكبار، يقول لهم ناخذوا حنا نتعاملوا معانا. لقينا الحل من السفاره ما عندناش الحل. واش راه عيط؟ نهضروا مع سيدنا نيشان. لا تهضر. السلام عليكم، السلام عليكم. ما عمرنا dépassينا السفارة ديالنا. اسمع اسمع. هضروا مع نيشان اخويا. اسمع اسمع. السلام عليكم. اسمع اسمع، الخطاب السامي ديال صاحب الجلاله العام اللي فات، قال، اسمعني، قال لا ماشي من قياق، لا، قال لو كان السلطات تقوم بواجبها ما غيجوش عندي المواطنين يطلبوا شي حاجه. Oui، عاش الملك. حنا هنايا واقفين، غدا ولا بعدو يجي صاحب جلاله وطلبوا منه شي حاجه، اشنو غيفهم صاحب جلاله؟ فاش كيجي سيدنا راه كيتهلاو فينا. ويا شعب الخبز. يسموا. شوف. كيتحرك، كيحيدوا كل شيء. شوف، اللي نسى شي حاجة ما عنده نفس. انا تنقول لكم من هنايا، هاد البنات اللي كيشكيو، هاد الدراري اللي واقفين، واش الاستقبال العزيه؟ تقراو الفاتحة على بلادكم. قلب الموضوع، قلب الموضوع زوجي. هذا هو قلب الموضوع، هذا هو قلب الموضوع هذا. واش هذا هو قلب الموضوع؟ ملي كيسالي لك ال passeport وتجي تبقى واقف هنا على العين، ماشي قلب الموضوع هذا. كيطلب منك فلوس، 25000 فرنك باش كتدخل، كتخلص باش تدخل البلاد كعباد الله. ملي كتبغي les la carte nationale كان بنادم كيدخل بها. خاصك carte consulaire، خاصك.